Jeudi الاولى. واحدة واحدة، هذيك هي، est-ce que كنت تستنى في كاع كنت تستنى انت. Bon، شوف، كلاعب، اي لاعب، كلاعب جزائري نقولوا كل يحب يلعب في المنتخب. كاش واحد برك الا تعرفوا لنا اللي ما يحبش يلعب في المنتخب، قولوا لنا شكون. انا والله عندي message direct ليك انت كي سقسيتني، ام stage خلوهم tranquilles، والله العظيم. Bon، مانيش عليك، mais خلوهم tranquilles، خلاص la liste ندارت. اللي كان حاب فلان يروح او راح، اللي ما كانش حاب فلان يروح او راح. La liste ندارت، خلوهم tranquilles، خلوهم tranquilles، puisque كاين des parasites بزاف، مصادر حصرية ومصادر news، وعندي هادي وعندي منا وعندي منا. خلوهم tranquilles. الا تحبوا الجزائر وتحبوا المنتخب، خلوهم tranquilles. هذا واش نجاوب. خلوا الناس تخدمهم stage، داش علاش جاب فلان، علاش ما داش فلان، علاش. خلاص، هذا هو ال groupe، هما اللي يلعبوا Coupe d'Afrique هادو يا اخي، لا ملتم. خلوهم tranquilles، ان شاء الله يفرحونا، ان شاء الله يجيبوا لنا ال titre.